السلام عليكم مشاهدي الكرام. شوفوا انا بغيت نوريكم هاد الطبيعه اللي كاينه في العروبيه. شوفوا هاد الوريدات كيف فتحوا زوينين، شوفوا كي دايرين، سبحان الله. انت كلشي فتح بعد هاد الشتا، الورد كلشي فتح، الشجر ولا اخضر، الارض خضارت. شوف سبحان الله. انت شوف، غنشارك معكم انا هاد الفيديو فيها الطبيعه وهذا الشيء، نوريكم العروبيه كي دايره، كي ولات زوينه بزاف مع هاد الشتا اللي صبات الاخير. سبحان الله العظيم. شوف كيفاش الطبيعه فيها، الطبيعه زوينه زوينه بزاف، تعجبكم الا شفتوها مباشر ماشي هكا. لكن انا بغيت غير نشارك معكم هذا الفيديو، اول فيديو غادي نلوحو، وسمحوا لي الغلط لان ما اول فيديو غنلوحو. نتمنىكم تدخلوا لقناتي وتدعموني وتشاركوا باش يجيكم كل فيديو جديد. مبروك رمضان عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه. شوفوا شحال زوينه، زوينه بزاف، كلشي ولا فيها زوين، كلشي سبحان الله. شوف اللي عند الله سبحانه وتعالى كيعطيك بدون حساب. سبحان الله. انا شتيوه خضرت كلشي، الدنيا خضرت ولات زوين. واخا انا كنصور في الشمس ما باينش مزيان، ولكن غتعجبكم ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم. كتبوا في التعليقات واش عجباتكم ولا ما عجباتكمش.